وهذا الجسم يجب أن نحافظ عليه من خلال الرياضة الصحيحة والصحية. كيف لا أيضا المتابعة الرياضية تعطي الصحة أحيانا للجسم من خلال تشجيعنا لفرق معينة، لمنتخبات معينة. لذلك دعونا الآن في فقرة عالم الرياضة نستطلع وإياكم المستجدات المتعلقة بما يحدث ونتائج أيضا اللقاءات الكروية. هذه المرة سنتحدث عن بالتأكيد ما بعد انتهاء الجولة السابعة من مرحلة الذهاب. شهدنا نتائج سلسلة انتصارات لفرق بشكل غير متوقع، إضافة إلى الاستقالات التي كانت حاضرة في هذه الفترة. وهل هي ظاهرة صحية أم طريق خطر ووعر؟ مباشرة مع الناقد والمحلل الرياضي السيد ناصر العباسي. أسعد الله صباحك بكل الخير، وكل عام وأنت بألف خير بمناسبة يوم ميلادك قبل يومين أعتقد. تحياتي أختي وفاء، صباح الخير لأسرة برنامجك، لكل مستمعينك مشاهدينك. شكرا لك على هاي اللفتة الجميلة. الله يسعد صباحك دائما وأبدا بكل الخير، وصباح التحليلات الرائعة. ويعني احنا بنقول ليست مجرد تخمينات فقط، إنما هذا التحليل ناجم عن خبرة وعن ممارسة وعن مراقبة عن كثب لمجريات الأحداث الرياضية الفلسطينية. بعد انتهاء الجولة السابعة سيد ناصر من مرحلة الذهاب، متغيرات كثيرة كانت قد حصلت غير متوقعة، منها النتائج الخاصة بالمباريات. كيف تقيم هذه المرحلة؟ يعني بداية بسم الله الرحمن الرحيم، دوري المحترفين يعني بعد استئناف الجولة الماضية وما قبلها جاء يعني بعد توقف تقريبا الشهر نتيجة معسكر منتخبنا الوطني اللي كان في خارج الوطن. وبالتالي على صعيد المستوى الفني لم يتغير عند بعض الفرق، وتطور بشكل ملحوظ عند بعض الفرق، وتحديدا الفرق التي يعني حققت انتصارات. حقيقة الأمر رغم أنه هناك ضغط في المباريات، الجولة القادمة الأسبوع الثاني يوم الأحد راح تكون، لأنه المنتخب الوطني راح يشارك في بطولة كأس العرب، إلا أنه هذا ضغط المباريات ولد أيضا منافسة، وتحديدا عند بعض الفرق في منتصف اللائحة. إذا تحدثنا عن قمة الدوري أو قمة الترتيب، القمة لم تتغير. كان هناك مباراة تقريبا هي المركزية، هي الأهم في الجولة الماضية، بين متصدر الدوري شباب الخليل وجبل المكبر صاحب المركز الثاني. انتهت هذه المباراة بالتعادل، والمكبر استطاع أن يوقف انتصارات شباب الخليل اللي حقق 6 انتصارات متتالية، تعادل في الجولة السابعة، وبالتالي بقي الحال على ما هو في قمة الدوري. ربما الفريقين ارتاحوا نوعا ما، لأن الفرق التي تريهم في المركز الثالث أو الرابع أو الخامس حتى تعرضت للخسائر، مثل الرمادية، مثل هلال القدس، وهذا يعني بعطيهم أكثر اطمئنان إنه ما زالوا هؤلاء الفريقين هم اللي أكثر يعني توقع في البقاء في المنافسة حتى مرحلة الذهاب. بعض الفرق بصراحة قدمت نفسها بطريقة مميزة، ودوني انه يعني اتحدث هنا عن ثقافة الكريم. في اخر جولتين حقق انتصارات، يعني باخر 4 مباريات تقريبا استطاع ان يجمع 10 نقاط من اصل 12، وهذا شيء جيد. اليوم قفز الى المركز اتوقع الرابع، ودفعة معنوية جدا هامة لفريق ثقافة الكرم رغم التخوفات في بداية الموسم، التغييرات الفنية كذا. اسلام القرقيل اللي قادم للدرجة الأولى أيضا حقق نتيجة عريضة بخماسية على طوباس، حقق فوز مهم على الظاهرية بهدف وحيد، وإن كان هناك يعني شكوك في صحة الهدف من خلال خطأ لطريق الظاهرية، إلا إنه اسلام القرقيل أيضا من الفرق اللي لفتت الأنظار في هاي الجولة. أكثر المتضررين هم فرق البيرة وطوباس، كلاهما بالمركز 11 و12، وهذه مشكلة حقيقية رح تلازمهم حتى نهاية مرحلة الذهاب. واليوم التوقعات أكثر الفرق اللي بحاجة لمجهود كبير وبحاجة لنتائج طوباس ومؤسسة البيرة، مع تعافي أيضا
مركز شباب طول مركز الأمعري اللي حقق كمان انتصار في تذبذب في أداء مركز طول عاد لمراكز متأخرة وأصبح بحاجة لنقاط أكثر حتى يتقدم. على أي حال المستوى بقي متوسط، ولعبة تمثيل الكراسي ما بين مركز ومركز آخر قائمة حتى الآن. نعم، إذا ترتيب الكراسي، هل هذا أيضا لربما انتقل إلى الحديث عن الكراسي التي يشغلها بصراحة المدربين؟ وهنا نتحدث عن استقالات كانت كاستقالات لنائل أسعد من جبل المكبر، جمال أبو بشارة طوباس، عبد الله الصيداوي هلال القدس، ومؤيد سليم من الأمعري. هل هي ظاهرة صحية أم خطوة محفوفة بالمخاطر أستاذ ناصر؟ لا يعني وفاء بصراحة هاي بنشهدها في كل موسم. موضوع الاستقالات المدرب هو كبش الفداء. أنا توقعت من بداية الدوري، قلت إنه مع انتهاء مرحلة الذهاب، أي بمعنى مع انتهاء 11 مباراة لكل فريق، نصف عدد الفرق اللي أصلها 12 فريق ستقدم أجهزتها الفنية الاستقالة، وهذا ما حدث. إحنا ما دخلنا الأسبوع الثامن، اليوم بشكل رسمي 5 مدربين 5 مدربين من أصل 12 غادروا فرقهم. وللأسف بدنا نعود لنقطة مهمة ومهمة جدا، هو موضوع التقييم. من يقيم المدرب؟ على أي أساس يتم اختيار المدرب بالبداية؟ على أي أساس تمنح الحرية لاختيار اللاعبين من قبل المدرب؟ لاحظنا كثير من الفرق كانت تتعاقد مع اللاعبين قبل ما تتعاقد مع المدرب. إلى أي مدى ممكن إنه أنا أشكل جهاز فني في منظومة محترفة؟ الجهاز الفني معناه مدير فني مع مدرب عام، مساعد مدرب او مستشار او مدرب احمال، مدرب لياقه بدنيه. اليوم معظم فرقنا للاسف تعتمد على شخص واحد وبجواره مساعد او بجواره مصرف وفقط. اليوم منظومه الاحتراف اختلفت. الهيئات الاداريه حتى تخفف ضغط الجماهير، حتى تخفف الانتقاد عليها، حتى تخفف الهجمه احيانا الإعلامية أو الجماهيرية، بيكون كبش الفداء المدرب. وهون إحنا بنفتقد الاستقرار الفني للفرق. كثير من المدربين حصلوا على شهادات بالمئات، سواء بالمستوى الأول أو الثاني أو الثالث، ولكن للأسف اليوم كثير من المدربين مش موجودين، كثير من الكفاءات كمان مش موجودة. لكن أساس هذا الموضوع كله من يقيم المدرب، ومن المدرب الذي يمتلك المواصفات أن يقود فريق بحجم المحترفين، وما هي الإمكانات اللي ممكن أن أقدمها للمدرب حتى أقدر أني أحكم عليه بالطريقة الصحيحة. طب سجد ناصر، يعني إذا أردنا أن نتحدث أكثر كرميا وحول الأداء العنابي في الآونة الأخيرة، يعني كيف تقيم خاصة وانتصاره الأحدث ب4 أهداف على السموع أول أمس، يعني كيف تقيم هذا المنحنى الذي يسير وفقه العنابي بصراحة في الأداء الرياضي؟ شوف، العنابي من الفرق العريقة، من الفرق التاريخية، من الفرق اللي دائما ما تقدم مستويات مميزة. ومغادرة فريق الثقافي إلى الدرجة الأولى أحزن كل الرياضيين، وأفقد مقعد أساسي لمنطقة الشمال تحديدا في دوري المحترفين. بأمانة كان هناك تخوف في بداية الموسم مع استلام مع رحيل الكابتن الشوربجي وذهابه للمنتخب الوطني، وأجهزة فنية أو مدراء فنيين تقلبوا على الفريق. كابتن سلام الصباح أتوقع بمساعدة محمود دراغمي من طوباس أشرفوا على الفريق. كان هناك تخوف لأنه تجربة المدربين لم يكن لهم تجارب سابقة في المحترفين أو في الدرجة الأولى كتجارب حقيقية، وبالتالي كان هناك تخوف من النتائج. لكن ما يميز الثقافي في الموسم الحالي انه استطاع او نجح في التعاقد مع بعض المراكز اللي كان ينقصها الفريق بغض النظر عن الاسماء. وهنا الحدث انه ما ينقص الفريق يجب اني اتعاقد معه، وبالتالي خطوطه اليوم جيده. ابناء النادي من الناشئين ومن الشباب بداوا ياخذوا فرصتهم. في اسماء كثير مميزه، في تفاهم وانسجام ما بين اللاعبين، والمدرب نجح انه يعمل توليفه ويرفع الحاله المعنويه والنفسيه للفريق، وبالتالي النتائج تاتي تلو الاخرى. وبالتالي اهم شيء حتى لو ما لعبت في دوري المحترفين في مباراه معينه، اهم شيء انك تحصل على النقاط. واذا كان الثقافي مهدد
من بدايه الموسم واحد المرشحين انه يكون في اطار لائحه اليوم طموح الثقافي بدا يطمح هل استطيع ان تذهب الى المنافسه، وهذا سيحدده فتره الانتقالات ما بين في الشهر القادم بعد انتهاء او في بدايه العام مع الانتقالات الشتويه. اذا كان هدف الثقافي ان ينافس باستطاعته ان ينافس، ولكن انا بقول وجوده في المربع الذهبي او بين 4 أو 5 فرق في المقدمه هذا مرضي لجماهيره في رغم الظروف او مقارنه في الظروف الماديه و يعني موضوع تعاقد اللاعبين او موضوع جلب لاعبين جدد لهذا الفريق. نعم، وبالتأكيد يعني أعتقد من أروع الانتصارات التي يسطرها الفريق حين يتجاوز مرحلة يعني فقط الديمومة أو الاستمرارية، بل أن يسعى أكثر وأكثر أن يحقق مزيدا من الارتقاء. وبالفعل بعض الفرق لوحظ في الآونة الأخيرة أنها تحسن من أدائها وحققت نقلة نوعية حقيقية في مختلف الجزئيات المتعلقة والأداء الرياضي. إجمالا نأمل كل الخير لكافة الفرق الفلسطينية والأندية بالتأكيد دائما وأبدا. أشكرك جزيل الشكر السيد ناصر عباسي، ناقد ومحلل رياضي، شكرا جزيلا لك، ونواصل في مشوارنا الصباحي مع حضراتكم.